اليوم بابا باش يودكم بالوصفة الكاملة لعظام الشوباي، قولوا لنا طيبوه ولا؟ والله ما هرتوش عظام الشوباي، هذا عظام الشوباي نتاعنا واضح ولا؟ وذاك بصل وثوم وكروي وزيت زيتون. شوفوا مصلي على النبي على الشوابي اللي شراها بابا بعد ما نظفناها، نحينا لها العظام وصمتناه هو والساقين في الماء درجة. ثوم وتابل وكروي، شوية ثوم وشوية تابل وكروي، نقطعوه شوية. من راس بصل، راس بصل ضوء ونصبوه مع الثوم باش تقلب البصل هذاك اللي يذوب هو اللي باش يولي صوص. نحطوا عظام الشوباي، تو هكا الماكلة نتاعنا طابت. توا باش نحطوا، والله ما هرتوش عظام الشوباي، هذا عظام الشوباي نتاعنا واضح ولا؟ وذاك بصل وثوم وكروي وزيت زيتون. توا باش نحطوه خويا شوية كمون مرحية.